السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المصريين اللي بيتفرجوا علينا. الحمد لله مصر صعدت بسر الدعاء والسجدة ونية الانتصار. احنا ما كسبناش، احنا صعدنا بنية الانتصار، احنا كنا ناويين نكسب. بس الحمد لله، والواحد يعني بسبب منتخب موزمبيق ال2-2 جاب جولين في 3 دقايق، والواحد ابتدى يشم ريحة أطهر الطاهر في المكان. يعني البركة بتاعت أطهر الطاهر ابتدت ترجع من تاني، والواحد ابتدى يتفائل. والحقيقة يعني لما جيت أدور وأشوف كده مين منتخب اتعادل 3 ماتشات من المجموعات وكسب البطولة في الآخر، أقرب مثال حصل كان البرتغال في يورو 2016. كانت مع منتخب، كانت في مجموعة تعبانة جدا فيها النمسا وأيرلندا والمجر، والبرتغال طلع تالت المجموعة كمان مش تاني، وتأهل في أحسن 4 توالت عشان في الآخر يلعب ويكسب البطولة، وكانوا بيأدوا مستوى زي الزفت. فأنا مش عارف احنا نتفائل ازاي ان احنا بنقدم مستوى وحش وهنكسب البطولة، ولكن يعني احنا دايما متعودين ان احنا بنزنق نفسنا في الآخر وربك بيكرم بعد كده. طبعا لو جينا نتفرج على الماتش ونتكلم على الماتش، فيعني روي فيتوريا بدأ الماتش قال لك بس انا مش هوجع دماغي، انا هحط اللعيبه اللي المصريين كلهم عايزينها. عايز يا عم اطلع النني وانزل لك مروان عطيه هنزله لك، عايز زيزو على الطرف هلعبه لك، عايز فتوح يرجع هو بقاله مش عارف كام سنه ما لعبش هلعبه لك. يلا لعبنا. والحقيقة إن إحنا مصر من ساعة ما صلاح مبقاش يلعب زي ما أنا قلت، إن إحنا بقينا بنتطور، بقينا مش حاسين إن في ضغط علينا. إحنا عايزين نلعب وعايزين نكسب، ولكن تحس اللعيبة فكة. مفيش مشكلة إن أنا أرقص وأعدي وأشوط، مش لازم أباصي لمحمد صلاح، مش لازم أعمل حساب إن لأ خلي بالك صلاح بيلعب الناحية التانية. فأنت لو هتشوط لأ شوف لو صلاح فاضي، لا ادي الكرة لصلاح أحسن، يمكن صلاح في منطقة أحسن ممكن يعرف يشوط فيها. لكن لا، اللعبة كلها متحررة تعرف تشوط. مصطفى فتحي، مصطفى عفوا محمد بيلعب كل ماتش كأنه آخر ماتش في عمره، بيقاتل على كل كورة، بيرجع يدافع بيهاجم بيجيب اجوان بيصنع فرص. الواد اتطور. يعني شوفوا في البطولة اللي فاتت مصطفى محمد كان في انتقادات كتير عليه وما جابش ولا جون في البطولة، والناس كلها كانت بتقول يا جماعة انتوا بتلعبوا مصطفى محمد ليه؟ يعني ادوا فرصة لأي حد. حطوا مرموش مهاجم، نزلوا مروان حمدي. تخيل كنا بنقول نزل مروان حمدي عشان مصطفى محمد ما كانش عارف يلعب. ولكن لا، مصطفى محمد البطولة دي الواد راجل راجل راجل. بس طبعا يعني احنا عندنا بلاوي دفاعية، مش كرة يعني، في بلاوي في الدفاع. اي واحد بيروح علينا بهجمة جون. يعني انت لو اللي هو جه ترمي هموم على حجازي انفردت بالشناوي. يعني اي كورة. ويعني انا مش عارف الحقيقة المشكلة من ايه. يعني انت لو قلت دول افضل ال11 ممكن يبدأوا التشكيلة، تمام. المدافعين حجازي، منعم، هاني، حمدي، او حتى في الشوط الاول كان فتوح. طب ما دول افضل عناصر دفاعيه. هي المشكله في ايه؟ ما تفهمش المشكله في ايه، ولكن احنا بنلبس اجوان بغلطات يعني تضحك. كأن اللعيبه دي عمرها ما لعبت الكوره قبل كده، عمالين يحلقوا ورا الكوره يبصوا على الكوره واللعيبه بتتحرك من حواليهم. الجون الاول مصيبه والجون التاني مصيبتين. يعني الجون الاول ما تفهمش، الكرة عمالة تخبط وتروح وتيجي، وفجأة كان في 3 من لعيبة الراس الأخضر جوه المنطقة. وعلى الناحية التانية في الجون التاني الكرة ملعوبة عرضية، الشناوي مش عارف بيصدها جوه ال6 تاني. يا عم شتتها بعيد، شتتها يا عم. ويعني ربنا يستر. الإصابة اللي حاصلة دي شكل أبو جبل هنلبس فيه بقية البطولة. يعني أبو جبل في العادة احنا مش مرتاحين له، أمال لما يكون بيلعب في البنك الأهلي ربنا يستر ربنا يستر. لكن ايه، في تفاؤل، في تفاؤل ان شاء الله. اللعيبه بتعمل اللي عليها. يعني الواد تريزيجيه ما شاء الله كل ماتش ربنا يحميه بينزل بيأدي. امام عاشور، يعني امام عاشور انا بتضايق ساعات انه بيلعب في الاهلي. شوف انا اهلاوي بتضايق انه بيلعب في الاهلي، يا ريته كان كمل في اوروبا. يعني في كام لعيبه يا جماعه، لعيب وسط حتى مش في مصر في اوروبا، بياخد الكوره ويروح ويرقص ويعدي، تمريراته مظبوطة، دفاع موجود، هجوم موجود، هيستلم الكرة من على الطرف ويخش العمق موجود. ده بول بوجبا بتاع مصر. يعني ده بول بوجبا المصري، إمام عاشور. بالعكس ده هو ما بيتدلعش زي بول بوجبا كده. يعني تمام.
تريزيجيه ده برضه ده دي ماريا المصري، ده اللعيب اللي في الماتشات الحاسمة هتلاقيه موجود، ومش اخد حقه خالص، يعني مش دايما بيتصدر اللقطة. انما تريزيجيه، امام عاشور، احمد حجازي، يعني ربنا يحميه، وثلاثة رباط صليبي. ويعني انا بقلق من كل تاكل بينزل على الارض يجيبه، بقلق من كل التحام، بحس ان الجدع ده يعني ربنا يكون في عونه، ثلاثة رباط صليبي، يعني كويس ان هو لسه عايش اصلا، مش كابتن المنتخب ويلعب كل ماتش اساسي وبيتزحلق ويجيب الكرة من على الارض، ويعني ربنا يحميه. مرموش وزيزو، كنا مستنيين منهم احسن من كده الماتش ده. يعني مرموش وزيزو كان يطلع منهم احسن من كده، ولكن طول ما هما بيأدوا اللي عليهم والكرة مش مساعداهم احنا ما بنقدرش نتكلم. بس احنا عايزين نشوف اللعيبة اصرار ان هم عايزين يعملوا حاجة. والناحية التانية مروان عطية، خلاص بقى احنا شفنا مروان عطية، يبقى فكك من النني ده خالص، اما عادش عايز اشوف النني في الملعب ده لحد نهاية البطولة، لانه شكله هو بيلعب كده بيستفزني. اللاعب تبقى واقف تلاقيه بيستخبى بين اللعيبة، يعني تشوف كده لو ركزتوا مع النني، لان نبص لان النني ده خلاص ده دخل دماغي، اللعيبة كلها تبقى الكرة في حتة وانا عيني على النني مش على الملعب اصلا. ابص كده الاقي مثلا الكرة مع حجازي، حاجة من الاتنين، يا اما هيفضل كده مخبي نفسه ورا المهاجم عشان محدش يبصيله الكورة يهرب من الكورة، او تلاقيه واقف جنب ايه، ما بين حجازي وعبد المنعم، الكرة تيجي لحجازي يقوم يديها للنن عشان يلعبها لقدام، لا يديها لمنعم، الكرة تبقى مع منعم، يجي المفروض بقى يديها للنن عشان يلعب لقدام، لا يرجعها لحجازي. هما يعني متضايقين مع بعض وانت بتصلح ما بينهم، هات يا عم الكرة ده يرجعها له، طب ما هم يعرفوا يبصوا لبعض لوحدهم، انت مهمتك ايه؟ انت مهمتك تباص الكرة لقدام. طب انت ارتكاز بتلعب في ارسنال بتاع تمركز، طب في الدفاع مفيش، طب فاول تكتيكي مثلا لو هجمة مرتدة علينا مفيش. فنني يعني ايه، تشكر قوي على كده يا ابن الناس، احنا استحملناك كتير، ولكن الحمد لله جينا اللي هيستلم الراية مكانك، ومش عايز اشوفك في الملعب تاني بقية حياتي. تمام. طبعا لو اتكلمنا بقى ايه اللي هنقابله الماتش الجاي، فهي بص يعني المغرب من الكونغو الديمقراطية، فهي مش فارقة، احنا عندنا اهم حاجة مشاكل دفاعية نركز ان احنا نحاول نصلحها. اللعبة تبتدي تقرب من بعض شوية، لان احنا ما شاء الله يعني، على رأي سمير غانم، جيت اظبط البنطلون الجاكيتة ضربت، يعني اول احنا كانت مشاكلنا من 2017 ان احنا ما بنعرفش نجيب اجوان، بندافع حلو ما بنعرفش نهاجم. الحمد لله جبنا 6 جوان في اول 3 ماتشات، بس لبسنا 6 جوان برضه. هو يا كده يا كده، مفيش حاجة وسط، ما ينفعش نجيب اجوان وما يخشش فينا جوان. مش عارف بصراحة يعني، ولكن نتفائل ونقول يا رب، لان بصراحة اللي يبص على الركنية اللي جت لمنتخب موزمبيق اللي خلتنا نصعد، يعني الكرة يا جماعة شوطة قلشة من لعيب موزمبيق، حارس غانا رايح لا مسكها ولا سابها، فكرني كده بغلطة كده، مش عارف، غلطة كده كنت غلطت أيام ما كنت بلعب كرة في الدورة المدرسية، يعني لا مسكت الكرة ولا سبتها، راحت لامسة فيه وطلع ركنية وراح عامل كده أهو. طبعا يعني أنت بتستهبل، يعني راح عامل لها ركنية، كرة اترفعت جون. ويعني الحمد لله ربنا لما يوفقك، يعني ده بصراحة ده توفيق ربنا، يعني هو ربنا شايف ان هي فعلا عندها نية الانتصار وكان نفسها تكسب، فربنا كرم. وسبحان الله لو مصر كانت خسرت كمان اجى فيها جون كمان كنا هنطلع برضو تاني، فيعني انت متفهمش، كنا هنبقى منتخب صاعد بنقطتين عادي. بس يعني ايه الحمد لله انها جت على قد كده، وحفاظا على كرامة او ما تبقى من كرامة مصر كهيبة في افريقيا يعني. ويعني بالتوفيق لمصر في الماتشات الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.